السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم أحبابي في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معنا سورة عظيمة من سور القرآن ألا وهي سورة الحج. قال عنها جمهور المفسرين سورة الحج مختلطة منها مكي ومنها مدني. وقال عنها الإمام الطبري رحمه الله وهذا هو الأصح لأن الآيات تقتضي ذلك. وموضوع هذه السورة تتكلم عن ثلاثة جوانب: تعظيم الله عز وجل، وتعظيم شعائر الله جل وعلا، وتعظيم أوامره سبحانه وتعالى. قال الله عز وجل في هذه السورة: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ويقول الله عز وجل في هذه السورة أيضا: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وسورة الحج قال عنها المفسرون رحمهم الله أنها من أعاجيب السور، نزلت ليلا ونهارا، سفرا وحضرا، مكيا ومدنيا، سلميا وحربيا، محكما ومتشابها. فما أعجب هذه السورة، هي السورة الوحيدة في القرآن التي سميت باسم ركن من أركان الإسلام، سميت بسورة الحج، وتميزت عن سور القرآن بوجود سجدتين فيها. ضرب الله لنا في سورة الحج مثلين اثنين. المثال الأول خلق الإنسان: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة. الآية. المثال الثاني إحياء الأرض الميتة: وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. وهذان المثلان ضربهما الله من أجل أن يثبت لنا 5 حقائق: ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. لا تكن من هؤلاء. قال الله عنهم في سورة الحج: ومن الناس من يعبد الله على حرف، أي على شك، فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. إن أصابه خير وغنى استمر على إيمانه وعبادته لله، وإن أصابه ابتلاء ومرض وفقر تشاءم بدينه وارتد عن دينه خسر الدنيا والآخرة. ذلك هو الخسران المبين. لا هو الذي نال من الدنيا شيء ولا هو الذي بقي على دينه فدخل الجنة. لا تكن منهم بل اعبد الله على إيمان ويقين، فما عند الله خير وأبقى وللآخرة خير لك من الأولى. عندما بايع النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة رضي الله عنهم قالوا: ماذا لنا؟ قال: لكم الجنة. قالوا: رضينا. فعقدك مع الله بأن لك الجنة. بشر الله المخبتين في سورة الحج بقوله: وبشر المخبتين، أي بشرهم بخير الدنيا والآخرة. وبشر المخبتين هم الخاضعون لله، المستسلمون لأوامر الله، المتواضعون لعباد الله. فقد وصف الله عز وجل المخبتين في سورة الحج ب4 صفات. قال الله عز وجل: وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. قال ابن القيم رحمه الله: والإخبات من أول منازل الطمأنينة. هل تعلم أن الكون كله يسجد لله ويسبح الله إلا الشياطين والمحرومين من بني آدم الذين حق عليهم العذاب؟ قال الله في سورة الحج: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
إذا سجدت لله وأكرمت دينه أكرمك الله وأعزك ولو أهانك الخلق كلهم، وإذا أهنت دينه ولم تسجد له أهانك الله وأذلك ولو لمعك الناس وطارت شهرتك في الآفاق. يرفعك الله بالسجود درجات، قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. من كان ذاكرا لله متمسكا بلا إله إلا الله تاليا لكتاب الله فاز بأن يكون من أهل هذه الآية التي في سورة الحج. قال الله عز وجل: وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. وهدوا إلى الطيب من القول، وهدوا إلى المكان الذي يسمعون فيه الكلام الطيب. ومن الكلام الطيب الذي يسمعه أهل الجنة: لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وهدوا إلى صراط الحميد، وهدوا إلى المكان الذي يحمدون فيه ربهم على ما أنعم عليهم وأسدل. قال الله عز وجل: وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بشارة لأهل الإيمان في سورة الحج. قال الله عز وجل: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. هنيئا لأهل الإيمان بهذه الكرامة العظيمة، وويل لمن آذاهم وتعرض لهم، فالله القوي العزيز سيدافع عنهم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. قال ابن القيم رحمه الله: بقدر إيمانك تكون مدافعة الله عنك. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. مع الله لا تقلق مما يؤذيك ولا تخاف مما هو آتيك. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. إذا سكنت هذه الآية في قلبك سكنته، فإذا أردت الأمان فحقق الإيمان. ذكر الله عز وجل في سورة الحج 4 قلوب. ذكر الله فيها القلب الأعمى فقال: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. وذكر الله فيها القلب المريض والقلب القاسي فقال: ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وذكر الله فيها القلب المخبت الحي المطمئن إلى الله فقال: وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. أعظم ما يصلح القلوب كلام علام الغيوب.